السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الجنود، أهلا وسهلا بكم. مبارك المغربي كيحييكم كالعادة من طنجة للقويرة. شعارنا الثابت: الزروة في الشياتة، العصافر العاون أعداء الوحدة الترابية للمملكة المغربية. الأصدقاء، في هذا الفيديو غادي نطرقوا لواحد السؤال مهم ومهم جدا، وكيتعلق بالأحداث ديال اللي وقعت في المظاهرة في باريس، واللي قامت شرذمة عصابة بوليزارو الجزائر بالاعتداء على النساء والأطفال. كانوا شي حوايج لاحظناهم في هاد المظاهرة هذه، كنحطوا عليها علامات الاستفهام كبيرة وكبيرة جدا. والسؤال اللي غادي نطرحه هو: هل النظام الجزائري الحركي الدكتاتوري المجوسي البومدياني بغى يحول الحرب اللي فشل فيها في القرقارات، غادي يحولها لنا الى المدن او العواصم الاوروبيه؟ غادي نوريكم علاش. لان هناك مؤشرات كبيره وكبيره بزاف شفناها في باريس فيما يتعلق بالرايه الجزائريه اللي كانت محموله من طرف اشخاص اللي قاموا بالاعتداء على المغاربه. والحاجة المهمة ومهمة جدا وقليل اللي انتبه لها، ألا وهي هادوك قطاع الطرق اللي جاو هازين العصي، جاو في الكيران تابعين لشركة، وهذه الشركة معروفة بأنها عندها علاقة كبيرة وكبيرة بالدولة الجزائرية، اللي غادي نهضروا على هذه التفاصيل هادو كلهم. خوتي العزاز، كتعرفوا بأن الجزائر، النظام الجزائري الحركي الديكتاتوري المجوسي البومدياني، السرطان الفرنسي، فين ما كانت عنده شي أزمة إلا وأنه كيحاول يصدرها إلى الصراع الجزائري المغربي على الوحدة الترابية المغربية. وكان غالبا ما كينجح في المهمة ديالو، وهذاك الشيء اللي جعله باقي في السلطة منذ إنشاء سرطان فرنسا اللي هي الجزائر إلى يومنا هذا. لكن هذه المرة يعني بوادر الفشل وضعف النظام ولات ظاهرة للعلن، كل شيء كيشوفها. علاش؟ قضية في الجزائر، يعني قضية حامضة: انهيار اقتصادي، انهيار سياسي، انهيار أمني، انهيار اجتماعي، انهيار الدولة بصفة عامة. بدأ بعض عناصر الشعب الجزائري اللي هربوا الى خارج الجزائر بداو كينددوا بوجود البوليزاريو على الارض ديالهم. فهنا كيلقى راسو النظام كيقول لك: واك عباد الله، الشعب بدا كيعيق. تيقول لك: واك عباد الله، هاد البوليزاريو اللي حنا كنا كنستعملوها دائما لنهب المال العام ونخلعوا بها الجزائريين بالحرب مع المغرب والعدو الكلاسيكي وبلا بلا بلا، الشعب بدا كيعيق بينا. اذا اش خصنا نديرو؟ خصنا نحاولوا نحيدوا هاد الناس هادو من مخيمات الذل والعار ونصيفطوهم للقرقارات يجلسوا تماك، ومن بعد حنا الجزائريين غادي نجيو ونديروا واحد القاعده عسكريه للمغرب في الجنوب ديالو بينه وبين موريتانيا، ونظمتوا المراركه. هذه هي الافكار اللي كانت تدور عند كبرانات الكوكايين مستوى ابتدائي. بغاو يلعبوها مع المملكه المغربيه، وبغاو يلعبوها مع الملك محمد السادس نصره الله. المهم، حاولوا رتبوا داك الشيء ونظموه وقادوه وما يصيفطوا قطاع الطرق للقرقارات، لكن الفطنه ديال المغاربه والذكاء ديال المغاربه وذكاء ملكنا الغالي عاقوا بهم وعارفوا اشنو كيخططوا. بغاو يتهناو يضربوا عصفورين بحجره. اولا بغا يخرجوا المحتجزين في مخيمات الظل والعار من جنوب تندوف المحتله، يدوهم يحطوهم في الكركارات باش يزمطوا، لانهم دائما الهدف تاعهم هو محاصره المغرب، باش يزمطوا المملكه المغربيه. ونفس الوقت كيدي بوليزاريو ديال الجيري، يعني اللي غيتكلم على بوليزاريو بين المغرب وموريتانيا، يعني الجزائر بين المغرب وموريتانيا، لان بوليزاريو هي الجزائر والجزائر هي بوليزاريو. لكن لما حسبوها وفكروا فيها كبرانات فرنسا هو ان
المغرب جابوا ليه يعني السبب على طبق من ذهب باش انه يأمن هذه المنطقة بصفة نهائية، وباش انه يسترجع الاراضي المنزوعه السلاح اللي هي اصلا مغربيه، والمغرب وضعها تحت تصرف الامم المتحده. فهي اليوم الحمد لله، شكرا للغباء ديال جنرالات الكوكايين، شكرا لغباء كبرنات فرنسا، شكرا لغباء قطاع الطرق بوليزاريو. فهي اليوم أمنت بواحد الحائط أمني، وطريق في طريقها الى التعبيد، وان هذا المعبر هذا عطوه سنه واحده وغادي تدوبل فيه يعني المبادلات التجاريه. فكبرنات فرنسا حسوا براسهم انهزموا في القلقالات، فقالوا خصنا نحولوا هذا الصراع من القرقارات نصيفطوه للعواصم الاوروبيه باش شويه ينسونا الوسائل الاعلام، ينسوا الجزائر، ينسوا الرئيس المغيب، ينسوا شنقريحه المغيب، ينسوا الميزيريا اللي كيعيشها الشعب الجزائري. ارى نتكلفوا بهم في العواصم الاوروبيه اللي هم شويه. ف كتشوفوا ان في التظاهره، ودرت لكم فيديو راه كاين في القناه على ما اظن قناه الاحتياطيه، واللي كيتعلق ب عناصر هازين في يديهم من العصي باش بغاو يضربوا النساء والاطفال، لان هذيك هي الرجوله ديالهم، وعلى يديهم اليسرى هازين درابو يعني الرايه الجزائريه. فهنا خص الجزائر بعدا تعطينا شروحات على هذه القضيه هذه. الا كانوا هادو ماشي جزائريين اللي هازين الدرابو الجزائري، شكون هما؟ الا كانوا هما بوليزاريو، فلماذا الجزائر كتسكت على بوليزاريو اللي كيديروا الجريمه باسم الدرابو الجزائري؟ علاش الجزائر كتسكت على بوليزاريو وهو كيرتكب جرائم في عواصم اوروبيه باسم الرايه الجزائريه، ان لم يكونوا هما اصلا جزائريين ومساهمين في هذيك القضيه؟ ما غاديش نقول الجزائر، ملي كنقول الجزائر كنقول عناصر تابعه للمخابرات الجزائريه باش يجيبوا لنا الحرب ديال الكركارات اللي هربوا خلاو فيها صنادلهم، غادي يجيبوها لنا الى العواصم الاوروبيه. اذا هنا الرايه الجزائريه لا يحملها الا جزائري. الرايه الجزائريه في اوروبا خص يحملها جزائري. اش جاب شي واحد بوليزاريو يهز الرايه الجزائريه؟ الا كانت الجزائر هي اللي عاطيه الضوء خضر، بحال شي واحد مشى يقتل روح وخلى مكان الجريمه البطاقه الوطنيه تاع شي واحد اخر. يعني نتوما ايتها الدوله الجزائريه، شفتوا الرايات ديالكم هازينهم قطاع طرق مجرمين في ساحه لا ريبوبليك في فرنسا كيضربوا النساء والاطفال وانتم ساكتين. ولكن حنا المغاربه بالنسبه لنا ماشي حاجه غريبه. الطامه الكبرى خوتي العزاز ان الكيران فاش جاو هاد الناس هادو، لان اكتشفنا الفيديوهات من بعد ديال الكيران اللي جابوا هاد العصابه هادو ملي بعدا جاو، يعني هادو لا علاقه لهم بالعاصمه باريس، ما عرفناهم منين جاو. الكيران اللي جابوهم تصوروا حتى هما في فيديوهات باش تعرف الكلاخ ديالهم، ولا المغاربه اللي تبعوهم وصوروا الكيران الله يعطيهم الستر، ما عندي ما نسالهم. هاد الكيران هادو تابعين الى شركه كتسمى نيدغو ماكار اللي هي يعني عندها علاقه وطيده بالجزائر. ويكفي اننا نشوفوا البريزيدون ديالها اللي سميتو شوقي سيدهم، وكذلك الديريكتور يعني المدير العام ديالها اللي هو الناجم سيدهم، يعني هما عائله تماك. هاد نيدروما كاريا شفنا الاسم ديالها نيدروما، غادي نرجعوا الى دائره نيدروما الموجوده في الجزائر في ولايه تلمسان. هناك في ولايه تلمسان واحد الدائره سميتها دائره نيدروما، كاينه في شمال غرب الجزائر، ومعروفه بالمسجد القديم في الجزائر، اقدم مسجد تقريبا في الجزائر اللي هو مسجد نيدروما اللي كاين في هذه الولايه ديال تلمسان، اللي كنعرفوها حنا مدينه مغربيه. والدليل ان شكون اللي بنى المسجد ديال نيدروما؟ بناه المغربي يوسف بن تاشفين. اذا ما علاقه الجزائر، ما علاقه المخابرات الجزائريه باش ان شركه جزائريه
تعطي الكيران لهاد الناس هادو، تمشي تجمعهم وتجيبهم باش يتظاهروا ضد الوحده الترابيه للمملكه المغربيه في باريس. هذه هي الدوله اللي كتقول لنا نحن محايدين وحنا ما عندناش حتى علاقه بهاد الناس هادو، وهذاك الشيء في الامم المتحده. اذا الجزائر تحاول ان باش تحول لنا الحرب من الكركارات الى العواصم الاوروبيه، لكن ماشي مع المغاربه غتلعب بها. فكما تفضحتوا في الكركارات وهربتوا وخليتوا نعايلكم وخليتوا صنادلكم وخليتوا الخبز الكرم وخليتوا المقالي ديالكم وخليتوا المعيشه ديال المجرمين اللي خليتوها في مواقعكم، وحرقتوا الخيام وهربتوا، فجيتوا كتدفعوا رجولتكم على النساء والاطفال في ساحه لا ريبوبليك في باريس. حنا كنشوفوا هذوك الناس ما جاوش يتضاروا، ما جاوش يتضامنوا، وكما قلت لكم راه لا تهمهم القضيه الصحراويه ولا تهمهم الوحده الترابيه للمملكه المغربيه، ولا يهمهم شيء. يهمهم فقط انهم مدفوع لهم الاجر، وان عندهم امتيازات يجب عليهم العمل الشاق والعمل المتواصل باش انهم يحتفظوا على هاد الامتيازات هادو، الى درجه انهم كيعدوا على النساء والاطفال. اذا انت الجزائر لابد هاد الدوله هذه انها تقدم شروحات، لان خص هذا الشيء يوصل الى اعلى المستويات. قدمي لنا الشروحات يا جزائر، اشنو كدير الرايه ديالك في ايادي البلطجيه اللي كيضربوا المغربيات الاطفال والنساء في باريس؟ شرح لنا ايتها الجزائر ما علاقه شركه نيدرو ماكار اللي هي ديال الجزائريين اللي مشات جمعت هاد المرتزقه هاد قطاع الطرق من عرش انا من دول الجوار ولا من مدن مجاوره لباريس ولا منين جابتهم، وعطاتهم العصي وجابتهم مسلحين مدججين بالاسلحه البيضاء وبالعصي باش تحطهم في قلب باريس باش يضربوا المغاربه والمغربيات. اذا خاص الخارجيه الجزائريه انها تستفسر، تقول لك انا بريئه وانا بالله وبالشرع من البوليزاريو، وتمشي تحاسب هذوك الناس اللي كيديروا الجريمه باسم الجزائر وبالدرابو الجزائري وانتم كتفرجوا ساكتين، الا كنتم انتم اصلا جزائريين وكانوا بين هؤلاء الشرذمه جزائريين تابعين للمخابرات الجزائريه، فهذا كلام اخر. فنحن دائما نقول الصراع ديالنا ليس مع بوليزاريو لا وجود لها، صراعنا مع قطاع الطرق ومع المخابرات والنظام الجزائري الدكتاتوري المجوسي. غلبناكم في المغرب وجينا شوهناكم وبيناكم على حقيقتكم في العواصم الأوروبية، والقادم اكبر. علاش كنقول لكم القادم اكبر؟ لان كونوا على يقين خوتي المغاربه، هاد الناس هادو ديال الشرق، هذا النظام الخرخوري الدكتاتوري اللي كيدعي بالقوه وغيموت بالضعف، راه لا قوه له. اقسم لكم بالله الجزائر عسكريا لا قوه لها، لو كانت عندها شي قوه كون بينتها شحال هذا. القوه الجزائريه العسكريه تكمن فقط في وسائل التواصل الاجتماعي وفي الاعلام الخرخوري الدكتاتوري المجوسي، اما على الارض فلا شيء ثم لا شيء ثم لا شيء. فنحن نراقب الجزائر مترا كل التراب الجزائري نراقبه بالاقمار الاصطناعيه مترا، ونعرف ماذا تحتوي عليه هذه الدوله من ترسانه عسكريه، وما تحتوي عليه من خردة روسية. وهادشي كلشي العالم كيعرفو، كلشي العالم حتى الجزائريين تيقول لك ما عندنا لا قوة لا والو، عندنا غير الشفوي. مبارك المغربي يحبكم في الله ويقول لكم إلى فيديو قادم إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.